يقول الله يعز اللي يباعزة الرأس، والله يهين اللي يحب الإهانة. بالعز لو تسقوني المر بالكاس، ولا كرع صافي وكبدي ضمانة، على حياة الغبن وانذل وانداس، وعيب حد يرضى الحياة الجبانة. وش عاد با يتكلموا عنه الناس، لما قوي عظمه وجادت إيمانه. الزير لجلك ليب ضحى بجساس، وانا يضحي بهم هل هالجمانة. راح الأمل عندي وخيم على الياس، وكثر وهل الخدع وهل الخيانة. وراح الوفا يا غارس الطيب غراس، بدك من اللي يحفظون الأمانة. واللي تباني أعطيك للناس مقياس، شوف قيمة الرجال كلمة لسانه. مالك والأسعار الجواهر والألماس، كسب اليهود مخالفين الديانة. حتى الذهب بأشكال وأنواع وجناس، وقيمته من صيغته والصيانة، وقيمته في نحربه وجعد نكاس. هذا الذهب الأصلي وهذا مكانه. أحلى ذهب ناعم على جسم حساس، تخش الخواتم لا تضايق بنانه. اللي رموش أهدابها كأنها قواس، وعنقها كأنها عصا الخيزرانة. اللي رموش أهدابها كأنها قواس، وعنقها كأنها عصا الخيزرانة. كأنها غصين البان لا هز نسناس، تميل من كثر الروا والليانة. ومسيت ساهر لقلبه طرف نعاس، وخيل فكر مسيت مطلق عنانه. وطوي ظلام الليل مغنى وهو جاس، الحفاظ والانسى والدفاتر ملانة. من شان اللي اخذ قلبي اخماس، وسداس ما عاد خلى المحبين خانه. سلامتكم.